نبدأ بقى كده بالصلاة على النبي ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. معايا كده 3 كيلو دقيق وهحط عليهم شوية ملح، بس هزود الملح شوية عشان يكشي يطمر. تمام. بصوا بقى، 3 كيلو دقيق دولي هيعملوا معاكي، يعني لو قلنا 2 كيلو دقيق بيعملوا 4 كيلو، يبقى 3 كيلو يعملوا معاكي 6 كيلو رقاق. تمام. ما شاء الله بقى، وحاجة بيتي على كيفك لما اوريك الرقاق اللي انا شارياه. الكيلو ب35 جنيه، وعرة كده وحتة صغيرة ولقم كده لقم. لا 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 لا، مش زي الحاجة البيتي بقى. تمام. بيتعجن بشوية مية وبملح. ماشي، بس بقى بحب اللت شوية. فلت وعجيني في العجينة على قد ما تقدري، لحد لما العجينة تنعم معاك وهي بتبقى جابسة شوية. جامدة يعني. فاهميني؟ عشان اللي مش عارف كلمة جابسة، تبقى جامدة شوية كده، بتبقى ماسكة نفسها حبة، مش لينة لا، عافية حبة. تمام. تقعدي تلت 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 كده على قد ما تقدر. يعني تخيلي حد انت متضايقة منه وهو قدام منك في الطبق بتاع العجين ده بقى، وانت قاعدة ايه، تطلعي غلك منه كده. تفضلي كده ورا العجينة ما تنعم معاك وتبقى فلة معاكي كده. ما شاء الله تبارك الله. بعد كده ايه بقى؟ بعد ما نلتها ونعجنها كويس وتنعم معانا، نبدأ نقعد نقطعها. خلاص، صلى على النبي. الحاجة البيتي حلوة، كل سنة وانتم طيبين. احلى من اللي بتشتريه من بره. اللي بتشتريه من بره غالي. الكيلو دي هتجيبيه ب20 جنيه، هيعمل لك 2 كيلو. الكيلو ب35 جنيه، والله هوريهولك دلوقتي وتشوفيه عامل ازاي. لو عجبكم قولوا يا ام ندى اللي انت بتعمليه ده وحش. لا، اللي بره احلى. ولو مش عجبكم قولوا يا ام ندى اللي انت عاملاه احلى واحلى. كل سنة وانتم طيبين. يعيدوا علينا كده وعلى الأمة الإسلامية بخير يا رب، وبيمن وبركات، ونكون يا رب في أحسن حال. اللهم آمين. وتشفينا وتشفي كل مريض مسلم، حق جاه الحبيب المصطفى يا رب. هجيب صينيتي الجميلة كده وإيه، وأرش شوية دي ده ليه بقى؟ عشان خاطر ما تلزقش في الصينية يعني. نحافظ على الصينية، وفي نفس الوقت هو لو طول معايا بياكل الدقيق اللي على الصينية. تمام. ما شاء الله. تمسكيها كده تقطعها زي حباية السفندية كده صغيرة، عشان تبقى معاك على قد الصينية. لو انت حباها بقى كبيرة كبري القطعية شوية. تمام. انا بحب كمان اني بعمل رقاق، صينية الرقاق فبتبقى معايا على قد الصينية. خلاص. بعد كده بقى ايه، هجيب ملاية واغطي العجين عشان وش العجين مش يشقق مني كده ويبقى شكله وحش. قطعته كلهم كده. وابدا بقى ايه، افرد كده بقى في العجين بتاعي. كنت شفت الفيديو السنه اللي فاتت عجبكم. اتمنى برضو الفيديو بتاعنا النهارده يعجبكم كده، وما تنسوناش في اللايك الجميل والاشتراكات بتاعتكم. وتبداوا بقى تعملوا الحلو كله. ماشي. ما شاء الله بقى ايه، البنوته القمر اللي قاعده تعمل معايا دي، ربنا يا رب حق جاه الايام المفترج اللي احنا فيها يرزقها بالذريه الصالحه، اللهم امين. بنتي زي العسل ما شاء الله. بنوتي دي بنتي. قعدنا انا وهي بقى ننشف شويه العجين كده، وفي ثواني كنا مخلصين وقايمين. وكمان ايه، عملنا فطير واتغدينا بيه. كان يوم زي العسل والله. هو البيت اللي فيه دقيق وفي عفرة الدقيق كله بركة وكله خير. يا رب اتعم علينا الخير كلنا يا رب، على الأمة الإسلامية وعلى أمة لا إله إلا الله. تحطي بقى الدقيق بتاعك كده، كتري دقيق ما تقلقيش. وابدأي نشبي كده واحدة واحدة، مرة كده يمين ومرة شمال، هتفرد معاكي وهتبقى معاكي 100 فل و14. اللي قدامكم دي انا فردتها كده بايدي اهي لوحدي كده ومن غير نشابة. تمام. وفي ثانية انت هتلاقي نفسك مرة تطلع معاكي حلوة، مرة تطلع شكلها مش عارف ايه، مرة مش عارف ايه، لحد لما تظبط معاكي. وان شاء الله تبقى زي الفل. حاجة كده ان شاء الله هتجربي الطريقة من ايديكي، وهتعرفي ان الرقاق الناشف البلدي الفلاحي من ايديكي لا يعلى عليه. تمام. مفروض بدقيق مش بنشا، مش ناشف قوي كده وبيكز معاكي زي الازاز. لا، حاجة على كيفك كده، حاجة بيتي على كيفك. ماشي. وما شاء الله بتفرد العجينة، بتفرد معاكي اهي وحلوة. وتبدأي طبعا بالقطعية اللي انت ايه بادئها مقطعاها الاول، عشان تبقى واخدة ارتاحت معاكي وبتفرد معاكي بسرعة. تمام. ما شاء الله ما شاء الله. شايفين بقى؟ طبعا كنت جايبة الصينية وقلبها على ظهرها، وحاطة شوية دقيقة عليها. وكل بين كل رقاقة والتانية برش رشة دقيق على ما اولع الفرن.
وابدأ بقى ايه اسوي. بس الفرن عمل معايا حتة فصل ابن لذينه. بس على مين؟ ده انا ام ندى برضه مش في حاجة بتوقفنا، والجيش بيقول ايه؟ اتصرف، واحنا اتصرفنا. تمام. وشوفي برضو الفكرة هتعجبكي ولا ايه. ده مشروع حلو يا جماعة، صح؟ ينفع، ينفع والله. شفت بقيت ارش كل بين رقاق والتانية حبة دقيق عشان ايه؟ ما يلزقش في بعضه. تمام. ولو حتى طولت عليه بتلاقيه كل الدقيق العجينة امتصت الدقيق. على ما جيت اسوي كان ما شاء الله كان زي الفل. ولعت بقى الفرن بتاعي وسبته يسخن، وبدأت ايه اسوي بقى في العجين بتاعي. تمام. قمت كده قلت اما اعمل شملولة كده واسوي في العجين، بالرغم هو نفس الفرن بتاع السنة اللي فاتت. بس ايه بقى، الصاجة ارضية الفرن يعني رقت، فكل ما اجي اسوي تروح ايه حرقة مني الرقاق. عملت ايه بقى؟ تخيلوا كده عملت ايه. قلت لا والله هو مش في حاجة توقفني. فروحت جايبة قلت ايه يا ام ندى هتعملي ايه؟ رحت مفكره في فكره كده، فقلت ايه والله لا مجرباها الاول اشوفها هتنفع ولا ايه. جبت صينيه حطيتها في الفرن وبدات اسوي على ظهر الصينيه. تمام. شفت الرقاق طلع معايا ايه محروق اهو. انما لما عملت على الصينيه ما شاء الله بقى، من اول رغيف اتحط على الصينيه رقاقه لاخر رقاقه كانت زي الفل. ما شاء الله ما شاء الله، كانت بتتنفخ كده وكانت حلوة قوي. شايفين فرق؟ لا والله بجد فرق. ما شاء الله. ما انا بقول لهم انا ما حدش يقدر عليا، انا ما شاء الله يعني اعجبكم على كيفكم. شايفين؟ والنبي تدعوا للبت العسل دي ربنا يرزقها يا رب حق جاه الحبيب المصطفى بالخلف الصالح، اللهم امين يا رب. هي وكل مشتاق حق جاه النبي. هنا وهي هنا. ما شاء الله عليه. بدأنا بقى ايه نعمل فطير. جت سلفتي قالت كانت عامله رز معمر، وانا ما بحبش الرز المعمر بيني وبينكم يعني. ففي ثانيه كده لقيتها راحت عامله فطيرتين كانوا زي الفل وكان زي العسل. في ثواني عملنا الرقاق والفطير، ما خدش مننا ساعه، في ثانيه. شايفين ما شاء الله.